ماشية. ما في لا تخلطوا. هذا ترجع صار الدق عنده غاد تريد تخلطه. وصار الدق عنده تريد تخلطه. يا اخوان من الهواء تريد تخلطه. صار الدق عنده اشوفها مشان تخلطه. بس تبعد عنه شوي مشان عسكر. لا والله بعدت خلطة. لا صفار عيصفر لها، عيصفر لها من الثلجة تدق تنزل تحت. انا هسه قطعت. معاها حمامة. نزل ملاحة. شوف بس ما مو ناوية تجي. ترجع عليه. ما ترجع عليه يا ابوي. راح بس لا ماشي اصلا. طلعت حطت. ها ايه حطت. ايه داعي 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 تعال تعال داعي داعي. نشوف معاها شيء. معاها واحد. طلع معاها؟ شماء ايه طالع. ايه نزل حط. هاي كبسة الهواء. يا الهي كبسة تراه صارت تحت ما تبين. انا اطلع فوق وجهك تبين عليك فوق. نزل عسطوح عسطوح والله كانت دقت بالمدرسة. عوات الهواء. ايه صارت وين هي دوبها مبينة. عوات الكبش هذاك جات صفر. اقولها تصفر اصلا. دحوينها
تجي عاد. وين؟ ايه جل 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 جل. هاي جل. اليوم بو هوال كان غير شكل. يا ابو دي عطيه. ما شربته؟ كبسة. هاي هم راح. السلام عليكم. راح. نشوف وين صار. ما عاد تبين. هذا اللمة المولي. جاك. لا تنسون بالدعم يا اخوان، اشتراك في القناة.